عشان نذبح الفراخ، وتنقوا معايا فرختين قلاديكين حلوين نذبحهم. يلا بينا. ايه رايكم يا جماعه لما نذبح الديك ده؟ الديك ده مدوخني ومدوخ البط. ايه رايكم يا جماعه في الديك ده؟ دي يعني برد على الصيف عشان نذبحه ونيجي كمان واحد برضك نذبحه. يلا بينا نسمي الله. بسم الله الرحمن الرحيم. انا بقى ما بحبش حد يمسكني. كيفي كده برجليا وايديا على طول. بسم الله الرحمن الرحيم. الله اكبر الله اكبر الله اكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله اكبر الله اكبر. انا هحطه هنا. ونذبح كمان واحد علشان الاولاني طبعا مش هيقضي، عشان نغير الرابط ده رخر. نذبح ده رخري. بسم الله الله اكبر. بسم الله الله اكبر الله اكبر. بسم الله الله اكبر. اللهم صبرك على ما بلاك. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا رسول الله. نحطه هنا مع فوق. اوعى. يلا بينا يا حبايبي بقى. لقيت بطينه هم راح بيضينهم. يلا بينا عشان ننزل تحت بقى ونحط الميه على الفراخ ونبدا نريش ونوضب الاكل. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. انا الميه السخنه بتاعتي جامد يا جماعه، فانا ايه هطلع على طول عشان خاطر ايه، عشان خاطر ما ينسلخوش مني. بقى بسم الله الرحمن الرحيم. على بركة الله الرحمن الرحيم. صلى على رسول الله. اللهم صل على النبي. صلى على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. صلى على رسول الله يا جماعة. بصوا طبعا انا الحمد لله ما بعطلش على حاجة، الحمد لله يعني والشكر لله. انا الحمد لله باجي من شغلي بعمل الاكل والشرب يعني ما بعطلش، بس انا بقالي كام يوم كنت شغاله والشغل كان واخدني شويه، ما كنتش عارفه اعمل اكل خالص بيتي. فجي بركات طبعا جوزي جه خدني، ما صدق ان انا رحت النقله الاولانيه، جه خدني في النقله الثانيه وقال لي تعالي ايه، تعالي اعملي لنا لقمه بقى. كده خلاص خلصت يا حبايبي اهوت. بصوا اللهم صل على النبي. خلصت ونضفت. وبص الفراخ من جوه عامله ازاي اهي، من جوه عامله ازاي، قلب الفرخه زي الشمعه المنوره اهو اهو. فانا ايه هحطهم بقى يتنقعوا كده، واحط لهم ملح بليمون بخل واجهزهم على ما انا ما ايه ما احط الرز المدسوس هدسه في الفرن ونرجع نعلق عليه. بصوا يا حبايبي انا غسلتهم بخل. خلاص كده انا نقحتهم اهم، نقحتهم وجهزتهم. وتعالوا بقى معايا عشان خاطر ايه نروح نشوف الرز بتاعنا اللي احنا هنعمله. انا هنا معايره الرز اهو، ده رز انا معايراه قد البرامه بالظبط كده، تخليه ده بقى ايه ازيد من النص، حاجات بسيطه اهي. وادي الزعلونه اهي اهي، وادي السمنه البلدي، وادي ايه وادي اللبن بتاع الرز. تعالوا بقى ايه، تعالوا بينا بقى نغسل ايه عشان نغسل الرز ونجهزه عشان نعمل رز مدسوس، رز معمر. هغسل البرامه بس. انا مكسره السمنه اهي، هحطها في قلب البرامه كده، وهنا برضك حته. طبعا انا بجهز البرامه الاول واحط سمنته واجهز كل حاجه، وبعدين اروح اغسل الرز ده اخر حاجه عشان ما يبوش مني. كده خلاص انا حطيت السمنه اهيت
يلا بينا بقى عشان نغسل الرز وبعد كده نروح نعلق على الفراخ. نمت شويه حلوين صح؟ ايوه طيب اهم حاجه اما يكون عيار البرامه الرز بتاعها مظبوط يطلع مفرفر معاك ويطلع عسل معاك. ما تكتريش برضك اللبن الميه ليه. مين الاستاذه علي، مع ان كل ما اعملها كلها بتتعاركوا مع بعض عليها. بصوا يا جماعه اهو كده عيار الرز اهو كده يطلع ان شاء الله باذن الله، يطلع زي العسل باذن الله. تعالوا بينا بقى احنا نحطه في الفرن. زمانكم بتقولوا ايه يا كل حاجه عندها في الفرن البوتاجاز. ايوه كل حاجه بعملها في فرن البوتاجاز، فطير قرص اي حاجه بعملها في فرن البوتاجاز ما عدا البتاو بس اللي بعمله في الفرن الغاز. وادي زعنونه على هي ترخرخ الا زعنونه علي دي. وهقفل بقى الحله بتاعتي نضيفه ومواعين نضيفه، بس انا والله العظيم يا جماعه لازم قبل ما اخد اجيب الحله واحط فيها اي حاجه ولا اي طبيخ ولا اي زفر لازم انا ادعكها الاول بالبريل والستيل. لازم بالذات الالمونيوم لازم يندعك الاول بالبريل والستيل. وكمان الصحن بردك اي صحن من المطبيه تجيبوه لازم تغسلوه بردك، حتى لو غاسلينه ومشطفينه ومنضفينه لازم بردك قبل ما تطلعوا فيه اي حاجه لازم المفروض ان هو يتغسل الاول عشان ممكن تراب اي حاجه. المهم ان هو يتغسل كده ويتطهر عشان تبقوا مطمنين كده وانتوا بتاكلوا. هبدا بقى اغسل بقى الزفر كده. انا نقعاه بس لازم بردك اشطفه تاني. لازم بردك اشطفه. بحط بدل ما بحط بصل واحده بس واكسرهم وبيجي يطلعوا في الشوربه بحط 3 بصلات كده او بصلتين صغيرين ما بكسرهمش عشان لما اجي اغرف الشوربه ما يزهقونيش. بركات بقى مش عارفه ايه يعني اللي طلع في دماغه ان هو عاوز ياكل فراخ النهارده بلدي من فوق من على الصوت. مش عارف. ايوه محمد امال هو في احسن من الفراخ البلدي؟ لا ده انت بقالك 3-4 ايام بس اللي بتاكل اكل من بره او اكل جاهز او اي نواشف او كده. بس ما فيش احسن من الفراخ البلدي برضه. عايز تغير وخلاص. ايوه ولا هو في حد يقول ياكل فراخ بلدي؟ بصوا يا جماعه انا بقى زي ما قلت لكم ما بكترش الفلفل طبعا. انا عارفه ان الكلام اللي بقوله لكم ده برضه ملوش لازمه بس انا بسلي وقتي معاكم يعني بتسلى معاكم كده يعني وبتكلم معاكم. طماطم كده عاملاها طرنشات اهو، عاملاها طرنشات عشان خاطر جيت ابص في التلاجة ما لقيتش طماطم، لقيت الطماطم عندي ملونه فكسرت دومت بس وحطيتهم بس يلونوا الشوربه بس كده. وزي ما قلت لكم ان انا ما بحبش الشوربه بتاعتي تبقى حمرا جامد. هغطيها بقى واسيبها كده 5. هشوف بس الرز كده خلاص اهوت بدا يشكل اهوت وبدا وشه يحمر اهوت ان شاء الله سريح كده يا بركات وهتاكل عشان ما تستعجلنيش. ايوه جعان احنا جينا فطرنا الاول. ماشي احنا جينا فطرنا عشان فطرتك الاول عشان ما تقوليش عشان ما تستعجلنيش برضك في الاكل تقول انا عايز اكل على طول برضه عشان اخواتك مستنيين.
بس على الشواحة اهي. احنا رايحين نزور اختنا يا جماعه اللي في مشاء، هما رنوا علينا اخواتي وقالوا لنا يلا عشان نمشي، فانا قلت لهم لازم نعمل الاكل الاول لبركوتة الاول، وبعد كده ايه نمشي نروح زي ما احنا عايزين بقى. اظن انت تشم ريحه الفراخ البلدي ديت ان هي بتتشوح. ايوه امال ايه؟ ان هي بتتشوح تشم ريحتها. مش فراخ بلد ام محمد؟ والله يا جماعه احلى اكل هو اكل الفراخ البلدي ديت، احلى اكل واطعم اكل وغذاء. انا خلاص اخش الفراخ اتشوحت معايا، احط لها بقى الميه المغليه ديت عشان خاطر ان هي ايه تغلي معايا على طول. واحلى حاجه اما تحطي للفراخ وتزودها ميه مغليه، دي احلى حاجه. نغطيها بقى ونروح نبص على الرز. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على النبي. خلاص اهوت الوش احمر اهو. قافل عليه يا دوبك كده، يا دوبك 10 دقايق وهتاكل. ماشي ان شاء الله. ياما ولا شويه؟ لا شويه. ياما ولا شويه؟ شويه. ماشي 10 دقايق بالظبط وان شاء الله هتاكل. ماشي كده خلاص يا حبايبي اهوت الفراخ البلدي بتاعتي طابت اهي. اللهم صل على النبي. هحمر بقى والرز بتاعي كمان اهوت. اللهم صل على النبي. بصوا الرز المعمر طب اهو ما خدش حاجه خالص. عارفين ما خدش حاجه ليه؟ عشان البريم بتاعي دوت القعر بتاعه رقيق، القعر بتاعه مش متخين، القعر بتاعه الرقيق دي بيخلي الرز يطيب. بصوا ما بيكملش نص ساعه وتبصوا تلاقوا الرز طاب. والبرامه بتاعتي الزعنونه بتاعتي عاليه بردك اهي طابت رخره وطلعتها. وادي نحمر بقى يا جماعه. نبدا بقى تحمير كده. شفت الفراخ البلدي وحلاوتها؟ احلى حاجه الفراخ البلدي، اطعم من اي اكل. والله العظيم بحس ساعات ان هي اطعم من اللحمه اللي على السيبيا رب. يعني اللحمه اللي على السيبيا ساعات بحس ان ديت احلى منها، بالذات لما بتكون واكله نضيف. اهم حاجه تكون الفراخ واكله نضيف وميتها المسقه بتاعتها بتاعت الميه نضيفه واكلها نضيف. تبص تلاقي الدنيا ايه مع الفراخ عسل عسل، ما خدتش حاجه. بص يعتبر انا متهيألي كمان والله العظيم يا جماعه ان الفراخ زادت شويه في الطيبات. الفراخ كمان زادت شويه في الطيبان عشان خاطر ان هي شامور مش كبيره قوي، زادت شويه. نعم يا علي. ياسين شوف علي عاوز ايه يا ياسين. هبدا بقى احط الاكل كده واجهزه وان شاء الله ايه اوريه لكم وهو جاهز كده. وانا قول لي الله ينور. بصوا يا جماعه الفراخ البلدي الف هنا وشفا يا رب اللي ياكل، لعيالي ولجوزي وليا والكل اللي ياكل زينا واحلى مننا طبعا. الف هنا وشفا ليه؟ انا لكم في السفره دي يا جماعه يعني بعد شغلي طبعا. انا رحت عملت شغلي الاول وحملت نقلتي وسبت نقلتي هي تحمل، وجيت طبعا ايه عملت احلى سفره اهيت واحلى اكل لبركات عشان هو ايه كان زعلان اسمي بناكله اكل من بره بقالنا كام يوم. ليه يا ام محمد؟ لا فقال لي ايه؟ قال لي انا عاوز اكل ايه فراخ بلدي وكده. رضا من عند ربنا. انت عملتها حج ايه؟ رضا من عند ربنا. لا انت عملتها حج. ايوه حج اي. انا عارفه على فكره، عارفه ان انت عاملها حج. اي ياكل وبألف هنا وشفا.